فحواءك نصب عينيه الفؤاد، كأب يرعى ولده الوحيد وهو يلعب بين الذئاب. ارتديها قلادة أبدية تعبت على نحر الروح. احفظ كلماتها عن ظهر قلب، وفتش بين عما تريد من حديقة في الحياة، ضمها حتى وأنت تضمها قبل التفاتتها. هجتها فكرتها عن الشمس وهي تمعن البصر في حاجة الأزرق السماوي لعناقه بالإخضرار. فك أزرار تعبها اليومي وحممها بالسكينة وهي تغرق بين ذراعيك كطفلة ولدت للتو على ضفة نهر سعيد بمشيته على سطح التراب. سرح لها شعر أمنياتها شعرة شعرة، مد يدها ودعها تعرف أن أناملها مفاتيح بيانو، وأنت تغني بالنغم. أسكب لها كوب حبك في الفجر ودعها ترى ما معنى أن يولد الذهب من ضجيج السواد. ضع رأسك على صدرها واقسم لها أنها نصفك الذي من دونه لا يستقيم المسير. افعل كل ما بوسعك لتقنعها أن الشرق جهة في عينها، أن الغرب ضوء المجرة في جبينها، أن الشمال إخبرار الحقول في وجنتيها، أن الجنوب ضحكة وردة حمراء على فمها غائبت. افعل كل ما بوسعك أن تكون آدم الذي يوم طرد من الجنة بقي يضع يده في يد حواء وهما يسيران في أرض الوحشة. افعل كل ذلك ولا تخنها للذة العابرة وأنت تنتقل بين مجاز النساء كورقة تصير بارية من فرط البحر والكتابة. فلا فرق بين إحساس قابيل بقتل أخيه وبين الإحساس بحمى الخيانة.